ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوان الأخوات، مرحبا بكم في فيديو جديد، جولة جديدة إن شاء الله في سوق السبيت تيط مليل. إن شاء الله نديروا جولة زوينة تكون تمتعوا معنا. الناس جداد، les abonnés جداد، مرحبا بكم. ولا كنتي انت جديد اول مرة كتشوف هذا الفيديو، حنا كنديروا جولات في السوق، جولات تجاريه، كنشوفوا السلعة اللي كاينه في السوق. مرحبا بك انت، دخل t'abonner معنا، ما تخسر والو، ولكن غادي تتمتع معنا. مرحبا بكم جميعا، وبسم الله نبدا جولة جديدة. حسن، هذه فيها باش واحد واقيلا. ها ديال هادو شحال الثمن؟ 250. 400. نعم خويا حسن، نشوف. خلاها محلولة. اباش واحد كيسحب لي الجبيشان، مزيانه الجبيشان. كيكون واحد فوق واحد. اعمل باقية 5 ديال الماء وداوي على الدبان. باقية 5 ديال الماء وداوي على الدبان. يا شي حاجة يا القال باقية الكيلة لا يا خدامة جيبوا خدامة، ولا يا مخدامة جيبوا مخداماش. اللي عنده الدبان يجرب لي مع 10 درهم ولا قبيلة. 5 ديال الماء ولا 3 ديال الماء وشواشق ديال الزين وداوي. شحال بغيتي واحد الحاج حيدوا له جوجات، خاصهم هاد الراجل وحيدوا له جوج. 5 ديال الماء وشواشق ديال الدبان، 5 ديال الماء وشواشق ديال الزين وداوي. وحده لا تعرفوا شحال هي وحده، شحال بغيتي وحيدها؟ وحده ولا جوجات؟ 5 الأرض الماكية. ولا بغيتي الدواء، واش بغيتي نركبوا لك؟ وبغيتي نقول 5 درهم ولا خدام وتجي عندي السوق الجديد تقول لي دواء عيان، واعطيني 200 ريال اعطيك دواء. قول مرحبا. قول هذه قال لك عواشق ديال السكر، 5 ديال الماء، 5 ديال الماء عاشقات، وخلطي وداوي مع راسك ولا بقى الدبان خمسة والله لا ما يجيبو خذ الدمار الموتور. سير داوي دابا، سير داوي دابا. حتى عطيتيني 200 نعطيك 4000 امام الرجال. ها يا خويا 200 ريال الباقية. شحال بغيتي حاجة جوجات؟ اللي عنده الراجل وحده اللي جرب علينا الدواء. شحال هذا انا؟ كان جربنا 200 ريال نزيدو. لا سي قال لك الدبان مدى الحالة، طلب الراجل تا هو باكية. شحال بغيتي عنده حاجة جوجات؟ 2400. سي قال لك كون الدبان هو شي يموت. 5 ديال الموت، 3 ديال الموت، عواشق ديال السنيده. ولا قاع عندك الدبان دخلت الصورة وصحابهم. 400 الدبان صوت راجل تا وحيده اللي عنده الدبان والدواء هو اللي بقى عندنا الباقي مولانا عارف طارق الباكيه. لا ديما نشوفوا الدبان والشطابه ولا تزيدوا الشطابه. عاد واش ديال الدبان الرجالة. ها هي الحاج 5 يطرو ديال الماء، الحاجة 5 يطرو ديال الماء، 5 يطرو ديال الماء. جواشق ديال السنيده وداوي العرب على الدبان، جوج عواشق ديال السنيده وداوي على الدبان. الدبان غتشطري الشطابه، ناسي قالت هو الدبان شعر والدبان ما بغاش يموت، والدبان غادي لنا حاله وجا في عرض البلاد. قولي مع الدواء جديد ديال الدبان، قولي ولا الاخير كترجعوا على حسب الدبان. هايا دواء جديد ديال العام، دواء جديد ديال العام. انا كنقول لك واحدي هاك شوف شفتو قلبتو عايرت. الله يحفظك الله يعزك. واش ديال الطوموبيل سيد ديال الرويد قطع. يلا صوت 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 صوت. هادي الشوكة كيقصروا التينيس ديال لاطاف. الواد ديال البروتينات ها يا خويا 200 ريال الباكيه. شحال هادي وحيد ولا جوجات؟ هاد راجل واحد اللي يجرب لينا الدواء، اللي عنده الدبان يجرب لنا 200 ريال ولا نزيدوه. لا سيجارة الدبان مازال حاله، شبك الراجل هو باكية. شحال بغيتي عنده حيد ولا شحال هادي يا اخي؟ الناس اللي قال لك وليد الدبان وغاشيمو 400 درهم. ديال الملك كثير ديال الموج عواشق ديال السنيده ولا عندك الدبان دخلت ارض البلاد زعما جيبها خاوية. داوي على البهيمة، داوي على الكوري كنقول الحاج العظميه الدبان. طبعا الراجل تا وحيده اللي عنده الدبان والدواء هو اللي بقى عنده الباقي مولانا عارف راك الباكيه. الناس اللي باغيين يشطبوا الدبان بالشطابه ولا نزيدوه ولا نزيدوه. اجيو تشوفوا الله يرحم الوالدين اشنو خرجوا الدبان خويا حيد ديال الدبان. بسم الله اللي بغى يشطب الدبان بالشطابه ها خويا بسم الله. الله يخلي ديال 5 يطرو ديال الموج عواشق ديال السيد المداوي. اللي عنده الدبان يجرب لي 200 ريال ولا 5 يطرو ديال الماء، 5 يطرو ديال الماء، 5 يطرو ديال الماء. جوج عواشق في المساجد. زيدوا لي الحوزه قرب الشاكيه اللي عنده الدبان يجرب لي 200 ريال عباد الله. تقريبا ما حاجة ديال دابا 5 يطرو ديال الماء يا خويا الدبان. اللي عنده الدبان يعطيني 200 ريال. زيد وليد خرجوا لي الدبان زيد اللي ما بقاش يقول المدينة كاملة. شحال غادي يا خويا وحيده؟ ولا ما عندك الدبان. 10 درهم ديالك. تقريبا ديال الوداد كل محرم بيضاء ديال التبان دوجي ديال الباقية. شحال بغيتي الوالدة الوحدة؟ عيله اللي عنده الزبان ولا تزيدو حدو ديال الزبانه. اللي عنده ما يبقاش شي مرة لقيت شي واحد السير اللي كيستاهل شي حاجة وتمشاو ليها كبار. أنا 5 سنين عمر ما تبالي هادو ما مشيت. شوف شحال هاد البيس، شحال هاد l'unité؟ شحال كيقول في هذا؟ وهذا شنو المعلومات اللي فيه العام؟ شوية شوفها visuellement تما. مجربوش؟ لا لا واخد السلعة. يلا. هذا هو، هذا نعطيه فيه 3000 درهم. لا بياسه زوينة PC gaming. لا راني شادو. وداوي مع راسك عند الباب. جوج عواشر ديال الثاني لو داوي عند الباب. شحال ديال هاد؟ تكلم هاك محمد. المرأة جيونوكس. نمشي نعيط على هشام ياخذ مكان الصابون ديالو. شوف الناس ليه. بالي مزيان لك. خذ اخويا الفوطه، خذ 50 درهم. شي واحد. شحال هاد الطابلو محمد؟ شوف ديالي دور دور. فينا الله يستر. كيموت رقيق وغادي ما كيربحش، وراه خدام الله يرحمه غادي تشوف عبد وراه خدام الخدام، وراه خدام الرجال، وراه خدام العمش ديال، وراه خدام الراوي ديال الكوري. مشى. طنجة. شحال هنا الاخ؟ شحال هذا؟ هادي راه 30 درهم. أصحاب المحل، شي محل. صافو ديال البلاستيك وكل صافو. هذه شحال؟ ترش على المجرى ما تخافش، ترش على العجل ما تخافش، ترش على المشمع على الزرع على الغلب ما تخافش، انما الدوار الفراجل كبيرة. شحال واحد كتلقى خاصة شي بياسه ديال شي aspirateur، تجي هنا تلقاها. اللي عنده الدباب في المرحلة واللي عنده الدباب في المنازل هادي ديال الكل. واللي عنده العفشه في الكوري واللي عنده المرغوب في الكوري واللي عنده الجناح في الكوري واللي عنده الدباب في الكوري واللي عنده العفشه في الكوري. كاين اللي كتلقاه خاصو هاد الفيلتر هذا. الدواء ديال الدبان ديال المرحلة، اللي عنده الباركين الدواء ديالو، اللي عنده الدبان الدواء ديالو، اللي عنده المربوط الدواء ديالو، اللي عنده الخطامة في الورق، اللي عنده الشهلبه في الورق، اللي عنده الامراض ديال الاختيار، اللي عنده قضية الزيتونه مريضه، التفاحة مريضه، واللي عنده الدواء اللي كيقضي على هاد البكتيريا ديال الامراض ديال الاشجار، اللي والحراقيه والبوصه والامراض ديال التعفن، اللي غادي يصاوب الجريدة والوريدات. ومرحبا بكم هذا هو الدواء مع يا رجال اللي بغى يداوي شي شهوة ولا برقوقه ولا جربه ولا غير ولا زيتونه، مرحبا بك. واللي بغى تدوز الكريدي مرحبا بك، ولكن قضية يدخل السوق بكم. ها هو مرغوط والدبان والجملة راه كيدوا. الناس اللي عندهم الهرشه في الدجاج، والناس اللي عندهم الجملة في الكوري، والناس اللي عندهم المرغوط في الكوري، واللي من الباكيه اللي خرجت جديدة كنعملها 10 دراهم، واش كنقول انا؟ هاد الباكيه ديال الفران، الناس اللي عندهم الصراع في الخدام، والناس اللي عندهم الصراع في الترقيق والغليظ، والناس اللي باغيين يتفرجوا على هذا المشكل ديال الحشرة الطائرة والنازله، هذه يا خويا نعملها في الكوزينة على ديك المرة اللي عندي الصراع في الترقيق والغليظ وما بغاش يموت. اللي عنده الدبان يجي من السلام في الدولار الفراجل كبيرة عند الدبان، الرجال مرحبا بكم كاملين. الناس اللي باغيين يداووا الدبان، الناس اللي باغيين يداووا الدبان كاين الدواء ديال الدبان، والناس اللي باغيين يداووا العقرب كاين الدواء ديال العقرب، والناس اللي باغيين يداووا شاف هادي شحال؟ ديال الدجاج راه كاين الدواء، الدواء ديال المرغوب ديال هادي شحال؟ الدواء ديال المرغوب ديال المحلات، اللي بغى شي بياسه منه عندي كلها انا، انت ما عندي. الناس اللي عندهم الدبان وين هاد جوج بياسات؟ عندهم المرغوب يجيو، والناس اللي عندهم الجملة في الدجاج يجيو، واللي الدواء اللي ديال الحشرة رجال رجال اللي عنده. هاد البياسات شحال تخلي منين تاخذهم؟ هذه ما بغيتيش راه 25. واللي ما يأذيكم ما يأذي وليداتكم. كتعمل 10 ديال الدراهم، 3 يطرو ديال الماء، 5 يطرو ديال الماء، 4 يطرو ديال الماء، الحشرة كتراجع كبيرة. ثلاثة الحوايج هاد الماكينة ديال الدبان كتقضي فيه، كتقضي على الدبان على السيولة، كتقضي على الناموس، وحيدة كتعمل 10 ديال الدراهم اخويا. الناس اللي عندهم الهرشه والجملة والبنات ولا القرعة ديال الطابور ديال 400، ها هي. عطا ذاك الراجل اللي قال لك البرغوث ما بغاش يموت، عطا ذاك الانسان اللي قال لك البرغوث كلامه، البرغوث شوامه، البرغوث وليدكم، البرغوث وليد اللعبامه. هاد الشيء الله يرحم الوالدين الشربه. الناس اللي داو الجرادي راه شي الدوا ديال الجرادي. هادو les gaz شنو ديال كيسخنو، كيكون واحد ال batterie هنا. الله يرحم الوالدين. وانا كي الدواء عقل علينا مرحبا بك. قدام الدواء ديال الشركة، ها هو المرغوب الدقان ديال الدجاج والدقان ديال الكل. الناس اللي عندهم خراط الزيت في الكوزينة، والناس اللي عندهم الدبان في المحلات ديال السكنة، والناس اللي باغيين يداووا المرض ديال الدرك، والناس اللي باغيين يداووا المرض ديال الدرك، راه كاين الدواء ديال المرض ديال الدرك. اللي عنده الدودة في البصرة والدودة ديال الفار، قول لهم الدودة جديد ديال الفار هي الشمامة. إلا ما عندش الشمامة ديال الفار الله يرحم الوالدين، راه كيشم ليه الفار على 8 متر carré الريحة هاد العجيبة. الناس اللي العذراء شحال هذا ديالنا؟ السلام عليكم. 500 درهم. وهذا الراديو هذا؟ 500 درهم الواحد. 500 درهم. 500 درهم. كيكب اتاي هذول. شحال هاد الصمت هادي؟ 20 درهم بزاف زوينين بزاف. هاي حاجة.